هاد القبر موصيني عليه، باين عزيز عليك. دمي اللي راه مدفون هنايا. امين الله يرحمه، كان كي خويا. الله يرحمه ويوسع عليه. امين. ناسو طيبين ويحبوا يديروا الخير، مش كيما ناس اخرين يديروا الشر، ينبشوا القبور ويديروا السحور. شوفي واش لقيت في هذه الجبانه، شوفي كش ما تعرفي واحدة هنا خبريها، عندك اجر كبير. مع ولدها. ايه.